الحباب، السلام عليكم. جيت باش ن partager معكم واحد ال commande ديال واحد السيده، commande واعرة صراحه، عجبتني وجيت نشاركها معكم. هاد السيدة من خريبكا، تحياتي للمتابعين ديالي من خريبكا. هذه هي la commande ديال هاد السيدة اللي شرات علينا sensilis écran invisible. شرات علينا جوج ديال السيطاسيطات ديال القمل، واللي قلت لكم ممكن تخلطوه مع شامبوان كيقوي الشعر. شرات علينا واحد gel douche بنكهه ديال يارا، gel douche d'origine ديال ماغنو، هذا راه d'origine ماغنو. شرات علينا ال pack ديال الرجال فيه ريحه واعرة ديال ريش، شي حاجة ديال فرنسا ديال باري، و déodorant ديالو. هذا راه فيه ثمن زوين، 260 درهم ب déodorant، وفيه توصيل مجاني. الرجال اللي بغاو ياخذوا شي حاجة ديال برا. شرات علينا البروتين بحال هذا كوفي جرين، ثم la gamme ديال تساقط الشعر. عجبتني في هاد la gamme اللي شراتهم كاملين، فيه الزيت المعجزة اللي فيه سبعة ديال الزيوت، وفيه السيروم المعجزة ديال اكليل الجبل، وفيه شامبوان، la gamme ديال شامبوان والبلسم ديال اكليل الجبل. بالنسبة لطريقه الاستعمال ديال هادو بربعه، الناس اللي كياخذوا هاد la gamme كامله، نعطيكم واحد الطريقة ساهله. هاد الزيت تبقاو تستعملوه ثلاثة ديال المرات في السيمانه، ساعة قبل الدوش غديروه لشعركم كامل، ثم غادي تغسلوه مور ساعه. موراه منين غتغسلي شعرك ديري هاد السيروم، داني به الشعر ديالك، ديري غير شوية وخليه في الشعر بلا ما يتغسل الا خليتي هاد الجوج. اما الا كان عندك غير هذا فكديري ليه الطريقة ديال الزيت، يعني كديري ثلاثة ديال المرات في السيمانه، ساعة قبل الدوش. الا خليتي الزيت فهو اللي غديريه ثلاثة ديال المرات في السيمانه، والسيروم غديريه مور الدوش، داني به الشعر ديالك، وممكن ديري حتى كل نهار ماشي مشكل، ولكن ديري غير شويه. هادو راه كيصلحوا لتساقط الشعر، كيقويو الشعر، القشره، الحكة، وايضا ترطيب الشعر من اول استعمال. شامبوان ديال ميغاتيل اللي هو طبيعي اصلي d'origine، مخدوم باكليل الجبل، اللي كيحد من تساقط الشعر وكيقوي الشعر، ومفيد بالنسبة للناس اللي عندهم مشكل ديال القشرة، رجال ونساء. هذا شامبوان وهذا ال démêleur ديالو. شامبوان تغسلي به عادي، démêleur غديريه مور شامبوان ثم غادي تشليه وصافي، يعني ما كيتغسلش مزيان. شرات هاد الاداة ديال المسامات اللي غتبقى تستعملو للشعر ديالها باش دير هاد الزيت، يعني كدير هاد اللعيبة وموراها غدير الزيت باش الزيت يدخل لداخل. واحد الماسكارا عادي ديال médical بحال هذا. ثم شرات قلم d'origine ريميل ديال الحساسيه، waterproof وكيبقى 24 ساعه. هاد la commande ديال السيدة سميتها الحسنى فيها 1300 درهم، بالصحة والراحه. غادي نشوف واحد commande اخرى حتى هي ما شاء الله فيها بزاف ديال les produits ديال نشوفوا اين مدينه. وجده، وجده سيدي ملوك. غادي نمشي للسي محمد. فيه gel douche ماغنو، فيه سيتا سيتا، déodorant ماي واي، شامبوان تريزيمير، واحد dentifrice ديال بارادونتاكس، واحد الحليب ديال نيفيا، déodorant d'origine ديال المانيا فوريا 25 درهم، البلسم او كريم ديال شامبوان، déodorant اخرى بحال الماي واي، ثم كريم الخطيرة اتير وايت، كريم النعناع ديال اتير. هاد la commande غتمشي الوجده. ثم هنايا كاين la commande ديال واحد السيدة من فاس بوتينه، مرحبا بالناس فاس. شرات البروتين راه كاين داخل ال plaque، وشرات ال plaque ديال انزو d'origine، زائد la gamme اللي غتبقى هذا بوحدو. المهم هاد السيدة راه شرات غير ال plaque مع البروتين. وكاين واحد السيدة اخرى سميتها باديه من سيدي سليمان، شرات la gamme ديال البروتين اللي فيه شامبوان والبلسم والماسك. ثم كاين commande اخرى فيه نفس la commande الشيماء مكناس، فيه شامبوان والبلسم والماسك. ثم commande اخرى غادي يمشي لمراكش لتوريا اللي شرات شامبوان والبلسم ديال تساقط الشعر ميغاتير. ثم وردية من شفشاون اللي شرات كريم نعناع، غسول سوسكين ديال 40 درهم، ثم لبان ذكر مع الصابونه ديالو. ثم اخيرا غادي يكون عندنا la commande مكناس فاطمة الزهراء اللي شرات واحد فازلين كبير، ثم هذا العكار الخطير الواعر كيدير غير 15 درهم، ولكن كيخلي واحد اللون rosé واعر بزاف، 15 درهم. ثم شرات la gamme ديال تساقط الشعر 100، هذا راه فيه promotion، راه السيمانة غنحيدوه 150 درهم شامبوان والبلسم، غتفوت السيمانة غتبقاي تاخديه ب 200 درهم، باقي فيه توصيل مجاني وباقي ب 150 درهم. المهم هادشي اللي كاين دابا، هادشي اللي وجدنا. حتى نتوما ممكن تعاملوا مع بوتيك مصطفى، ممكن ديروا la commande على بوتيك مصطفى، تواصلوا معنا في الارقام اللي كنخلي لكم ديما مع la vidéo، وكاين توصيل لجميع المدن. السلام عليكم.